السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أحبتي، أهلا أيها التلاميذ الأعزاء. غادي نكملوا طبعا كالعادة، بما أنه كان تفاعل نوعا ما جيد بالنسبة للفيديو السابق. غادي نبداو دابا في الجزء رقم 3، وكنا وقفنا في هاد التعابير هادو. دونك بالنسبة للحساب المثلثي، بالنسبة للتلاميذ الجداد حاولوا تتبعوا معنا هاد السلسلة ديال التمارين. حطينا ديجا جوج ديال التمارين اللي هما الجزء الأول والجزء الثاني، ماشي تمارين، أجزاء، الجزء واحد والجزء جوج في درس الحساب المثلثي. اليوم ان شاء الله في لو كالكول تريغونوميتريك، يعني الحساب المثلثي، غادي نشوفوا الجزء رقم 3. مزيان، هذا هو الجزء رقم 3. من بعد منه غادي تكون اجزاء اخرى. كل يوم كنحطوا فيديو. تحيه للناس تونس، لانها شفت واحد التعليقات زوينه. بون، على بركه الله نبداو. بين ان لكل اكس من ار سينوس 4x كوس x زائد سينوس x كوس 4x يساوي سينوس 3x كوس 2x بلس سينوس 2x كوس، هنا كانت 3x ما مكتوباش. فوالا، باش نبينوا هذا التعبير هذا كاينين دو ميثود، جوج ديال الطرق اللي غادي نخدموا بهم. الطريقه الاولى هو انني غنطلق من هذا الطرف هذا، وغادي نلقاو واحد التعبير ونطلق من هذا الطرف هذا وغنلقى نفس التعبير. شوف معايا هذه الميثود الاولى. دونك عندنا ميثود 1، لا ميثود 1، الطريقه الاولى. هنا واحد لو ميثود 1. الوغ عندنا حنا سينوس. شوف الحساب كيفاش كنديرو هنا. 4x كوس x زائد سينوس دو x كوسينوس 4x. هذا التعبير يساوي، انا ديجا كنت عطيتكم لي فورمول، الله يرضي عليكم الله يخليكم، قلت لكم لي فورمول خاصكم تشدوهم عند ظهر قلب، يعني خاصهم يكونوا عندنا، خاصنا نبقاو عاقلين عليهم. انا غادي نجبدهم هنا فوالا، وغادي نعاود نعطيهم لكم باش تشوفوهم، ونعاود نشرحهم لكم بالزربه باش نكملوا، باش ناكسيليري. فوالا، الوغ ما لقيتهمش هنا، ولكن ماشي مشكل، غادي نعاود غير غنذكر بهم بسرعه، نذكر فيهم بسرعه. شفنا في الحصه السابقه انه الا كان عندي كوس، شنو شفنا في الحصه السابقه؟ انه كوس اكس زائد ايكغيك. قلنا كوس هنا كاينه اكس، هنا شنو كاين؟ ايكغيك، راه هي كوس اكس كوس ايكغيك. صافي، كاينه هنا زائد، اشنو كتولي؟ ناقص كوس او عفوا سينوس اكس في سينوس ايكغيك. فوالا، وشفنا انه الا كانت عندي هنا ناقص كوس اكس ناقص ايكغيك، غتكون هي كوس اكس في كوس ايكغيك. عوض من ناقص غنديرو هنا زائد. الا كانت هنا موا، الكوسينوس كيعطيني بلس سينوس اكس فوا سينوس ايكغيك. فوالا، وشفنا القواعد كذلك ديال السينوس، بحيث ان سينوس اكس بلس ايكغيك، الا كان الكوس كيقلب هذه الاشاره، ها انت كانت بلس ولات موا، فالسينوس ما كيقلبهاش. بمعنى سينوس اكس زائد ايكغيك هي سينوس اكس كوس ايكغيك. هذا هو التغيير اللي كيدير، كيكون تيولي سينوس اكس كوس ايكغيك، وهنا غتبقى بلس. هنا كانت عندي سينوس اكس تصبح كوس اكس، هنا عندي كوسينوس ايكغيك غتولي هي سينوس ايكغيك. بحال كيكون تناوب على مره كنديرو سينوس اكس مره كنديرو كوسينوس اكس، والاشاره هنا موجبه الاشاره هنا موجبه. نفس الخدمه على سينوس اكس موا ايكغيك تساوي هي سينوس اكس كوسينوس ايكغيك موا كوسينوس اكس فوا سينوس ايكغيك. نفس لا غومارك، كيما الخاصيه او كيما الفورمول الاولى عندنا الفورمول الثانيه. صاي، الوغ اون فا كونتينيي نكمل. طبعا نمشيو نكملوا العمليه اللي عندنا. حنا عندنا في التعبير حطينا هي سينوس 4x كوسينوس x، خلي لي فورمول. دونك هنا غادي نستعملوا لي فورمول. هنا عندي سينوس، هنا عندي كوسينوس. شكون هو اللي كيدير سين كوس؟ هنا عندنا زائد، عقل معايا، راد معايا البال مزيان. غادي نديروا لا بروجيكسيون على هنا، سين كوس كوس سين. صافي، وهنا كاينه بلس، يعني غتولي هي سينوس اكس زائد ايكغيك. هنا هذه هنا مباشره راه هي سينوس 4 اكس زائد اكس. هما الزوايا اللي كاينين هنا، هنا كاينه 4 اكس وهنا كاينه اكس، هنا كاينه اكس وكاينه 4 اكس، راه بحال بحال.
نقدروا نقلبوا غير هادوك. كاين اللي غادي يقول لي الارتيكل كوس هو الاول، راه الضرب تبادلي، راه بحال كوس اكس في سين كوس 4 اكس في سينوس اكس. هذه هي الفورمول اللي عندنا. دونك هادشي شحال غيعطيني؟ سينوس 4 اكس زائد اكس هي 5 اكس. هذا هو التعبير الاول. دابا هذه الاولانيه. شوف الطرف الثاني، الطرف الثاني غيعطيني سينوس 5 اكس اذا متساويين. هذه هي لاسوس او بيان كيفاش كنبدا الخدمه هنا. فوالا. بالنسبه التعبير جو ميكسكوز. دونك ناخذ ليكزومبل. عندي في الطرف الثاني هو سينوس 3 اكس كوس 2 اكس، راه باينه هنا. سينوس 2 اكس كوس 3 اكس. الثانيه عندك سينوس 3 اكس في كوس 2 اكس زائد سينوس 2 اكس فوا كوس 3 اكس. سهله تساوي. الا كانت عندنا سين كوس راه هي سينوس 3 اكس زائد 2 اكس. صافي نيشان. هنا عندي 3 اكس، هنا كوس 2 اكس، هنا عندي 2 اكس. 3 اكس هي سينوس 3 اكس زائد كوس 2 اكس. دونك كتعطيني هي سينوس 5 اكس. صافي راه بديت من هنا. لدينا اي ولاحظ معايا. ايوا التعبير الاول عطاك سينوس 5 اكس والثاني عطاك سينوس 5 اكس. دونك كيفاش دايرين هاد لي دو سونتيغو. الوغ غادي نخليك غير هاد لا ميثود هادي باش بلا ما نتقل عليك. لا ميثود الثانيه غنشوف الا ما طوالش الفيديو بزاف غندير لكم ميثود ثانيه. الوغ هي سينوس 5 اكس. اذا اش غادي نستنتج من هاد واحد هادي اللي كاينه هنا ومن هاد جوج اللي كاينه هنا؟ واحد تساوي جوج. اذا سينوس حيت بجوج بهم هي 5 اكس. سينوس اكس كوس اكس زائد، راه ممكن نبدا بالسينوس ممكن نبدا بكوس. ها انا كوس 4 اكس سينوس اكس راه بحال هنا. تساوي هاد التعبير اللي كاين هنايا تساوي سين 3 اكس كوس 2 اكس. انا مازال تنعاود نقول لك قلب السينوس مع كوسينوس بدا بكوس. كوس 3 اكس سينوس كوس جو ماكسكوز سينوس 2 اكس. يعني راهما متساويين. صافي. الوغ دابا غادي ندوز للتعبير الثاني. التعبير الثاني شوف معايا التعبير الثاني. هنا في التعبير رقم 2 عندنا كوس 2 اكس كوس اكس ناقص سينوس 2 اكس سينوس اكس. غنشوفوا الطرف شحال غيعطيني وغنشوف الطرف شحال غيعطيني. الوغ الا كانت عندنا طبعا كوسينوس كوس فوالا كوسينوس 2 اكس تابع كوسينوس اكس ناقص سينوس 2 اكس في سينوس اكس تساوي. هنا لدينا اونا شنو كنقول انا في دماغي؟ كنقول بلاتي عندي كوسينوس سينوس سينوس. هاد لا فورمول هادي باش خاصها تذكرك هنا. الا كانت عندنا كوسينوس ناقص سينوس كوس فيما تشوف كوس مع كوس راه الفورمول الديبار ديالها يعني في الاول بادين بالكوس. هنا كذلك كوس سين هي كوسينوس. صافي. اما في السينوس راه قلنا تيقلبهم سين كوس سين. رد البال. هادشي علاش ضروري تشوف الفيديو الاول، ضروري الاول والثاني هكذاك. دونك هنا غيبقى لي هي كوس. شوف معايا مزيان. عندنا 2 اكس دونك هنا خاصها تكون 2 اكس وهنا اكس ولكن بيناتهم زائد حيت قلنا هذيك المره الكوسينوس الا كانت هنا زائد هنا غتكون ناقص. هي كوس 3 اكس. مزيان. هنا تنقول الطرف الاول عطاني كوس 3 اكس. نقول عقل عليها والدي. غيقول لي التلميذ شنو غادي ندير دابا؟ غنقول لي دابا انت بينتي الطرف الاول، بينتي ان هذا الطرف هذا يساوي كوس 3 اكس. غنقول لك اجي للطرف الثاني وبينو حتى هو راه كوسينوس 3 اكس. غادي تجي لهاد الطرف الثاني غتكتبو حتى هو. هاد الطرف الاول سالينا معاه عطانا كوسينوس 3 اكس اذا متساويين. اذا راه لكل اكس من ان راهما متساويين. عندنا كوس 5 اكس في كوسينوس 2 اكس زائد سينوس 5 اكس في سينوس
2 إكس يساوي، هنا عندنا زائد، غتقلب غتولي ناقص. شنو هما لي زونغل اللي عندك؟ هنا 5 وهنا 2. إذن هذه ما هي إلا كوسينوس 5 إكس ناقص 2 إكس. منين جاتني هنا هاد ناقص؟ حيت هنا كاينه زائد، والكوسينوس إلا كانت هنا زائد هنا تكون ناقص. باش عرفتو راه كوس ماشي سين، حيت إلا كانت عندك كوس سينيس سينوس، فيما يكون عندك الكوس مدوبل هنا عرف هذه راه الصيغه ديال كوس. اما الا كانت عندك كوس سين كوس، واش كوس معاود 2 ديال المرات؟ لا، اذا هي السينوس. الا كان معاود 2 ديال المرات راه كوسينوس دونك كوس. شحال غتولي هذه؟ هي كوس 3 اكس. برافو، فوالا، لقيتي لي اخويا النتيجه هي كوس 3 اكس، نفس النتيجه الاولى. هذا هو هذا. اذا اشنو غادي تستنتج؟ انهم بجوج بهم متساويين لكل اكس من ار. غادي تكتب على لكل اكس من ار، لكل اكس من ار فالنتيجتين متساويتين. يعني الا بغيتي تكتب الحل مزيان كالكو سوا اكس دو ار، لان هادشي اللي كاين في السؤال. غادي نكتب هنا سينوس 4 اكس كوسينوس اكس ناقص سينوس، او ناقص زائد كوسينوس 4 اكس زائد كوسينوس، بدينا بالسينوس، كوسينوس اكس زائد سينوس اكس كوسينوس 4 اكس، راه واخا كنقلب هادو ماشي مشكل، يساوي كوسينوس 5 اكس كوسينوس 2 اكس زائد سينوس 5 اكس في سينوس 2 اكس. اذا متساويين. واخا راه طويل، جا طويل بزاف. مهما يكون اكس من ار راه هاد النتيجتين هذا يساوي الطرف هذا. صحيح؟ فوالا. دونك دابا قدرنا نبينو في الحالة الثانية أن فعلا هاد الطرف يساوي هاد الطرف. كذا هو مثال، غنخدمو على هادي ونشوفو واش فعلا تساوي هاد النتيجة اللي كاينة هنا. غنشد هذا بوحدو غنشوفو شحال غادي يعطيني. إذا هنا شحال كاين، وغادي نشد هذا اللي تحت منه هنا بالوردي، وغادي نشوف شحال غادي تعطيني النتيجة. إلا لقيت نفس النتيجة، إلا كانت عندي نفس النتيجة، إذا راه هما متساويين. واش متساويين ولا لا؟ غادي نشوف واش عندهم نفس النتيجة، نستعملوا صيغ التحويل. إذا الطرف الأول أنا غنكتب لكم نيشان الطرف الأول شنو فيه والطرف الثاني شنو فيه. الطرف الأول هو سينوس أو كوسينوس إكس زائد 1 في كوسينوس 1 زائد سينوس 1 في سينوس إكس زائد 1 يساوي. كنقول هنا كاين كوسينوس وهنا كاينه كوسينوس. اذا هاد الصيغه ديال من واش ديال كوسينوس ولا سينوس؟ ديال كوسينوس. هي كوسينوس، تنشد الزاويه اللي كاين هنا هي اكس زائد 1 ناقص القياس اللي كاين هنا عاوتاني ناقص 1. حيت هنا كاينه زائد كنديرو هذا ناقص الثاني، حيت كاين زائد. كون كانت ناقص غنديرو هنا زائد، حنا عندنا زائد كنديرو ناقص. تساوي كوسينوس إكس شطبنا على زائد 1 مع ناقص 1، بقات ليا كوسينوس إكس. أجي نشوفو الشطر الثاني، الجزء الثاني دابا، واش غيخرج لينا كوسينوس إكس؟ رد البال واش غيعطيك كوسينوس إكس. الطرف الثاني فيه كوسينوس 2 إكس كوسينوس إكس زائد سينوس 2 إكس في سينوس إكس يساوي. هنا كاين كوسينوس هنا كاينه كوسينوس، اذا الصيغه ديال كوسينوس، وبالضبط هنا كاينه زائد، الوسط شنو غيكون هنا؟ ناقص. هي 2 اكس معلم ناقص اكس، ها هي راه 2 اكس اكس 2 اكس اكس، دونك هي كوس اكس. اي فوالا، فريمون لقينا نفس النتيجه. دونك فريمون راه هذا يساوي هذا، يعني غتعاود لي غير مهما يكون اكس من ار وغتكتب لي هادشي كامل. الوغ دابا غادي نحط لكم
التمرين اللي غادي نخدموا معكم دابا في الجزء رقم 4. الا كنتي مهتم باش انك تشوف هذا التمرين هذا، ما تنساش تخلي في التعليق جاوبني باش نعرف راسي واش نكمل معاك ولا لا. انا غادي نحطه في الباج فيسبوك، حتى هو غادي يكون ان ديفي، غيكون عندنا تحدي اننا نوصلوا لواحد العدد ديال البارطاج، واحد العدد ديال لي لايك ولي كومونتير. دونك الا كنتي مهتم ما تنساش تركز على هاد الامور هادو. انا غنكتب لكم ليكزارسيس هنا باش نحط لكم فيديو فيه المره الماجيه ان شاء الله، اللي غادي تكون غدا ان شاء الله باذن الله. هذا هو المثال الاول اللي غادي نخدم معك في الجزء ان شاء الله ديال غدا. احسب كوسينوس بي على 12 وسينوس بي على 12 باستعمال المتساويه. عطاوني هاد المتساويه، سكريني الله يخليك هاد الجزء هذا. انا غادي نزيدك الجزء الاخر اللي غادي نخدم، لان غادي نخدم على جوج حوايج. غنخدم على هذا المثال وغادي نزيدك اشنو غادي نخدم ان شاء الله باذن الله. فوالا هذا هو الشق الثاني اللي غادي نخدم عليه. في حاله ما اذا قدرتي تجاوب على هاد التمارين هادو، خليهم، ما تنساش تخليهم في لي كومونتير في لاباج فيسبوك، ضروري تخليهم، حاولوا تخليهم. الوغ عندنا كوسينوس 7 بي على 12، سينوس 7 بي على 12، طونجونت 7 بي على 12. هنا زدنا الطونجونت باستعمال هذه المتساويه، بي على 3 زائد بي على 4. هذه اللي غادي تعاونكم. كانت عندك الفكره مزيان، ما كانتش عندك الفكره غادي تساين الفيديو الاخر اللي غادي نبداو فيه حساب اخر من شكل جديد. هاد التمارين مستوحاه من السلسله ديما اللي مازال غادي نحاول نصحح لكم لو ماكسيموم بوسيبل. الا بغيتي غادي نعاونك مزيان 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 مزيان. صاي ما غاديش تبقى عندك مشكل في حتى شي حاجه. الوغ كنحط في نفس الوقت لي ليميت، يعني النهايات. دابا غادي نسجل لكم الجزء الثالث بالنسبه للنهايات، حتى هما حاول تبقى عاقل عليهم لانك غادي توصل ليهم. ومن بعد غادي نسجل لكم لا ديريفاسيون اللي هي الاشتقاق. شكرا لكم بزاف، تحياتي لكم. الاستاذ وليد متوكل يحييكم، اعناكم الله.